تلفوني مكيا ربك اشغوني كل مرة ينسى. يا زول يا زول يا زول يا زول، انا تليفوني نوكيا ربك رجوني كل مرة يا انس. تليفوني تراود نغمتي ما عجباني، خليك من بتاعين التليفونات الكبيرة دي، انا شغال بنوكيا صغير متنساني. لكن انا قاعد براي طيب، الخطة نجح بس امي بتسأل منه الاتصالات. المشكلة انا العارض قاعدة في بيت الناس من الصباح، معي نوم بعرف اقرا لكن فهمت الكتاب الفوق دي. لكن انا قاعد براي طيب، رجوني كل مرة يا انس.